حالة الانفلات الإعلامي اللي بنعيشها مع كمية التجاوزات اللي بتحصل على مدار اليومين اللي فاتوا، ويا ريت حد بقى يطمنا على المجلس الأعلى لتنظيم الإعلام. الحالة وصلت لدرجة إن صحفي مخطط يكتب إن علاقة مصر بالأهلي تبقى الأصل علاقة أمريكا بإسرائيل. بالنسبة لي مش مفاجأة إن صحفي يكتب طبق الأصل ت ب كاف، لأن ده بقى الطبيعي بتاعنا. الجهل مسيطر في كل حتة. ما احنا بنقول لابو ريدة يا باشمهندس وهو مش خريج هندسة أصلا. لكن سيادة مبدأ إنه من أمن العقاب أساء الأدب سمحت بالقدر ده من الانحطاط والتجاوز، واللي بيته من إزاز ما يحدفش الناس بالطوب. صحيح الأهلي هو الابن المدلل لمصر، والدليل على كده إنها جايباله زملكاوية في كل المناصب اللي ليها علاقة بالرياضة والإعلام، وحاجات أكبر من كده عشان يحاربوه ويفشلوه ويخبوا له خطابات. الأهلي هو الابن المدلل لمصر، عشان كده لا بيدفع ضرائب ولا تأمينات. الأهلي هو الابن المدلل لمصر، عشان كده الوزير الأهلاوي ادى الأهلي 100 مليون يفك بيهم زنقة. الأهلي هو الابن المدلل لمصر، عشان كده بقالها سنين بتديله رخصة الأندية المحترفة يشارك بيها محليا وأفريقيا، وهو مديون لطيب الأرض. أما بقى فكرة استدعاء إسرائيل في جملة فيها الأهلي نادي الوطنية الفعلي، ده يخليني أفتح موضوع مهم محدش بيتكلم فيه. ما احنا مش هينفع نفضل عايشين كده في قلب الحقائق والادعاءات دي ونقعد ساكتين. لاحظت السنين الأخيرة دي إن في صفحات زملكاوية كتير مسمية نفسها المختلط. مختلط 1911، 11 مختلط، مختلط على الكورة، الكورة في المختلط. تحس إن هم فخورين قوي بالاسم، وتشعر إن في جهل جامد ماشي في الأجيال الجديدة اللي بتهلل وخلاص ومش فاهمة حاجة. خلونا نحاول نمحي أمية إخواتنا الزملكاوية ونحكي شوية في التاريخ اللي محدش بيجيب سيرته من كتر الفضايح اللي فيه. الزمالك ده اتأسس في أوائل القرن السابق على إيد محامي بلجيكي اسمه جورج ميرزباخ، وده كان محامي وفي نفس الوقت كان رئيس المحاكم المختلطة في مصر. الكلام ده وقت الاحتلال، وقت وجود الأجانب في مصر. المحاكم المختلطة دي اتعملت عشان تفصل في النزاعات اللي بين المصريين والأجانب، بس كده. ومش عايز أقول لكم كانوا بيعملوا إيه في المصريين. يعني من الآخر كده معمولة لحماية حقوق الأجانب فقط. وتاريخيا معروف كم الظلم والقهر اللي تعرض له المصريين على ايد المحاكم المختلطة المنحازة للأجانب. ولنفس الغرض ده قام جورج مرزباخ مؤسس نادي الزمالك، عشان برضو الأجانب يلاقوا مكان رياضي واجتماعي يلمهم بعيد عن المصريين. وده كان نفس سبب الخناقة اللي قامت بين مرتضى والجمهور بتاعه لما حاول يغير ايمج النادي بيافطة الوطنية والكرامة، وقال لهم محدش يجيب سيرة مرزباخ ده تاني. الأهلي يعني ناشونال، ناشونال يعني وطني. أما مختلط يعني جنسيات متنوعة أجنبية. يا رب تكونوا فهمتوا حاجة. رجاء بس الناس الفخورة قوي بموضوع المختلط ده يا ريت تراجعوا نفسكم شوية وتقروا التاريخ. صحيح كل حاجة بتتغير والزمن غير الزمن، بس بلاش نتفشخر قوي بحاجة هي عارف الأساس. انتوا نادي أجنبي اتعمل للأجانب، محدش عارف له لا تاريخ تأسيس ولا مقر تأسيس ولا ليه محاضر جلسات، وتأسس تحت اسم قصر النيل، وبعدين بقى المختلط، وبعدين بقى فاروق، وبعدين الزمالك، وحاليا نادي الوطنية والكرامة. يعني حال النادي من حالكم، كل يوم بكلمة وكل يوم برأي. أما بالنسبة للناس بتاعت الصفوة والملكي والهري اللي هم عايشين فيه ده، أحب أقول لكم إن كلمة الزمالك مش زي الإفيه بتاع عز مالك، لا لا لا، احنا بس بنحب نروش عليكم كده. لكن معنى كلمة الزمالك الحقيقي، وهي كلمة تركية الأصل، معناها العشش. يعني الناس ما غلطتش لما سمتكم المزاريطة. وللحديث بقية. ناس ما عندهاش دم.